يا رب. لا بتزيد هذاك الشنابر والاخرين كيف هذوك؟ هذوك اللي الشنابر هبطوا كاع خرجوا ما هبطوا. طرف الشمرة الفوق مازال الفوق. اه والله. لا لا الجماعة مازالوا في الاخر الشنابر ولا هبطوا كاع؟ كاش اللي راح ليهم وبالك يغب. عباس عباس عباس. بقاو الشنابر اللي فوقها كيف هذوك؟ هذوك اللي فوقها قال لك مازال ما هبطوش. قالوا لي مازال قال غموا قال لك ما يحسوش بها. والله ماني عارف. ماني عارف كاع الشباب. روحوا مليح.